ابو جماعتي. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. هلا والله شباب، بهذا الفيديو راح ناخذ فرة على ارشيف الاغاني العراقية. تحذير: كمية الصدمة وال cringe الموجودة بهذا الفيديو عالية الى درجة مقلقة، فحط like واذا ما انت مشترك. الفترة بين 2010 و2013 هي فترة اللي وصل بها الفن العراقي إلى درجة خيالية من التمضرط، يعني مخرجين فيديوهات الكليب بذاك الوقت لا أقول لك ولا تقول لي، كلهم كانوا يتعاطون، لأن مستحيل ناس صاحية تطلع بهيك مستوى من ال cringe، فقررت إنه أسوي ردة فعل على كم فيديو من هاي الفترة. يا عراق ترجع شي اكيد بحالك ويضحك. طبعا شباب، هاي الفترة تم اكتشاف الانتقالات، فلا تستغرب لما تشوف 60 مليون انتقال ب10 ثواني، وذن الانتقالات نوعا ما يعطنك فكرة عن طريقة تفكير الناس بذاك الوقت. خلينا نحلل شوية ونتأمل ببعض هاي الانتقالات. بوم، انفجار، فجأة المغني انقسم بالنص، هزة أرضية مفاجئة، قررنا نصور وجه المغني، لا لا، خلينا نصور رقبته أحسن، هزة أرضية ثانية. والله العظيم مخرجين فيديوهات الكليب بذاك الوقت دائما يقتلوني من الضحك. اريد واحد منكم يكتب لي بالتعليقات شنو نوع المخدر اللي كنتوا تتعاطوه. هسه درينا استوكم مكتشفين انتقالات، بس مو هيك. نهارك يا وطن ويلي. يا يابا، خرب يومك يا اخي، هذا الفيديو يحلف يقول هذا طالع من 2010. بغض النظر عن السكسوكه، ليش هيك فاتحين قمصانهم؟ فاتحين قمصانهم 4 دقم، ليش؟ حق جرحنا وانت ابونا الغالي، شتريد اطلب منا ونسوي لك. يا اخي ترى الانتقالات too much والله. شنو ما شايفين انتقالات؟ يعني 300 انتقال ب10 ثواني، ليش؟ ليش؟ عاد افتهم ليش. في وقت ما في بغداد عام 2010. اليوم اجتمعنا وياكم اجتماع مهم، اليوم راح نغير مصير هذا البلد. اول شيء والموضوع اللي سوينا اجتماع طارئ بسببه هو شلون نصير مضحكة 20 قرن لقدام. هذا احد اهداف هذا الاجتماع. وكان يطلع لهم صقار الموضوع، بس تشوفها تصعد عندك الحموضة، وجهه وجه المنهولة، حمودي ضاغطهم دق صدره قال يمي. اول شيء لازم نلبس لبس يفشل، يعني اذا واحد باوع لنا يقول ايه ذول شنو حالقين بال 2010. اي كفو، عاشت ايدك ضل استمر، يما قرصتني العقروبه. شكرا شكرا. ثاني شيء نخترع قوافي عجيبه ونجيب العيد بالفيديو كليبات ونحط فد 600 انتقال بالثانيه الوحده، لان ليش لا؟ لك ايه، انت ليش ما تصير رئيس وزراء؟ اريد ازوجك بنتي. مساء الرطوبه، نتعرف لو مخطوبه. وهكذا بدأت ثورة ال cringe بال 2010. كل الفضل يعود لحمودي ضاغطهم. يمكن هذا الموضوع راح نسويه سلسلة، لان اكو هواي فيديوهات كليب من 2010 تفشل وتصيح بعالي صوتها وتقول اريد واحد ينتقدني. اذا عجبك ال like لا تبخل علينا بفيديو، مو okay. اذا عجبك الفيديو لا تبخل علينا ب like واشترك بطريقك بالقناة همينة، ويلا peace out. Then I'm about to get the key to the city. Patty, light up, see. Forgetting out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with.